السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا البارتي ديال الكور فيما يخص الناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لو ترافاي في لي ترانسفورماسيون اللي غادي يكونوا عندنا. دونك الحصة اللي فايته اللي ما شافهاش يمشي يشوفها، لأن شفنا فيها ديفينيسيون ديال لو ترافاي ولا غولاسيون، كيفاش كنخدموا كنلقاو لو ترافاي وديمونطرينا عليها. دونك يعني مهمه بزاف باش تفهم هاد البارتي هادي مزيان. بالنسبه لهاد البارتي هادي نشوفوا كيفاش كنكالكوليو لو طرافاي في لي ترانسفورماسيون اللي عندنا. دونك تقدر ان البروف يحطها لك في الكور، يقدر ما يحطهاش في الكور. الا حطها في الكور راه مزيان، دونك حنايا غنحطوها هنايا في الكور. والا ما حطهاش في الكور راه كيحطها لك في التمارين في لي زيكزيرسيس، لان هادي عباره عن لي كالكول مزيان. الوغ نبداو اول حاجه وهي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل اي ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. دونك هادي الا ما كنتيش فاهم شكون هو ترانسفورماسيون ريفيرسيبل اي ريفيرسيبل راه شارحينو في الحصه رقم 4 يعني بارتي 4. مزيان غنديرو بعض المراجعه باش اننا نشوفوا كيفاش كنحسبوا لو طرافاي بالنسبه لي ترانسفورماسيون اللي عندنا. مزيان. الوغ حيت غنهضروا اولا على ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل، حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل وهو الترانسفورماسيون اللي كيكون عندنا في الحقيقه. صافي، يعني واحد لا ترانسفورماسيون المميزات ديالو انه كيكون في ان سول سونس، كيكون في اتجاه واحد. صافي، كيكون في ايطا انيسيال لايطا فينال، ما يمكنش يجي في الايطا فينال لايطا انيسيال. صافي، هنايا في هذا ليكزومبل هذا نبقاو نخدموا حنايا ايطا ا وهي ايطا انيسيال، و ايطا بي هي ايطا فينال. صافي، بالنسبه لهذا الكور هذا مزيان. الوغ يعني حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل، يقدر يدير لنا واحد ترانسفورماسيون في ان سول سونس، في اتجاه واحد، يعني في ايطا ا لايطا بي. سي بيان. من المميزات ديالو انه كيكون سبونطاني بروتال ناتوريل. يعني حيت كنقولوا بروتال يعني انه مفاجئ، يعني كيكون من ايطا ا اون ديريكتومون ايطا بي. دونك ما كيكونوش دوك الايطا انترميديان، يعني لي ايطا انترميديان هما كيكونوا في ما بين هاد ليطا، يعني واحد المراحل، يعني ما كيكونوش، كيكون هذا مفاجئ بروتال، يعني من ايطا ا لايطا بي. سي بيان. الوغ داكشي علاش حيت كنديروا لا غول. دونك بغينا نحسبوا لو طرافاي بالنسبه للترانسفورماسيون اي ريفيرسيبل، كنديروا العلاقه ديالنا. ها هو من ا بي نفترضوا ان حنا خدامين بهاد ايطا ا وهي ايطا انيسيال وايطا بي وهي ايطا فينال. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ناقص لانتيغرال ديال بي في دي دو في. سي تري بيان، هادي هي لا غولاسيون ديالنا اللي شرحناها في الحصه الفايته. مزيان. شكون هو هذا بي؟ هذا بي وهو بي فينال، شي سامبلومون بي فينال، يعني بي دو بي. بي دو بي علاش؟ لان من ايطا ا لايطا انيسيال ايطا فينال اون ديريكتومون كيمشي لايطا انيسيال، كيكون بروتال مفاجئ. داكشي على لي بريسيون كناخدو هنايا هو بريسيون دو بي عفوا بي يعني فينال. بي دو بي كتحط اون ديريكتومون بي دو بي، وكيكون عندك القيمه ديالو صافي كتعوض، دونك كيولي ناقص بي دو بي كتخرج. صافي، لانه في الايطا انيسيال كتكون كونستون. صافي، ايطا فينال يعني لي بريسيون ديالنا كيكون عنده واحد النتيجه معينه. مزيان. الوغ وعندك دي دو في، دونك كدير هنايا الانتيغرال عادي بالنسبه لدي دو في. الا قلنا لك لي بون، شكون هما لي بون؟ في فينال يعني في بي، هادي في فينال يعني في بي، وهنا في انيسيال يعني في ا. سي بيان. الوغ الانتيغرال ديال واحد هو في، دونك كنديرو في وكيكون في بي مع في انيسيال في فينال على في انيسيال. دونك الا عوضنا هنايا غتعطينا في بي ناقص في ا. هادشي راه خصكم مضبطينو. دونك هنايا في بي ناقص في ا. سي تري بيان. دونك الا بغينا نحيدو هاد الناقص هذا نقدرو نحيدوه. الا قلبنا هادو كندخلو الناقص هنا كنقلبوهم، يعني غادي يعطينا لا بريسيون فينال يعني في بي في هاد ليكزومبل اللي درنا حنايا هنايا. الوغ كيعطيك في ا ناقص في بي. مزيان. في الاكزرسيس يقدر يسميك ايطا سي ايطا جي، المهم انت ان ايطا انيسيال هي ا و ايطا فينال هي بي. في هاد ليكزومبل يقدر انه يغير لك الاسماء، مكاينش مشكل. الوغ دونك لو طرافاي عندنا في لا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل هو بي بي يعني بي فينال عامل على في دو ا يعني في انيسيال ناقص في بي يعني في فينال. يعني نجيو نحطوها هنايا ما كتبناهاش. لو طرافاي في هاد الحالة هادي بالنسبة ل A و B شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا بي دو بي يعني بي فينال على في دو ا ناقص في دو بي.
مزيان. هاد الان كلشي مزيان. دونك حنايا فهمنا دابا ترانسفورماسيون اي ريفيرسيبل كيفاش كنحسبوا لو طرافاي ديالو. مزيان. الوغ تبع معايا دابا نشوفو ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، وهو التخيلي، وهو اللي كيبسط لينا لي كالكول، هو اللي كنخدموا عليه بزاف. لو ترانسفورماسيون ريفيرسيبل هو اللي كنخدموا عليه بزاف في لي زيكزارسيس في التمارين اكسيتيرا. اشنو قلنا عليه؟ قلنا اول حاجه انه هو بطيء، كيكون بطيء. مزيان. يعني ودوك لي طا انترميديان كيكونوا، يعني انه كيكون بطيء، يعني وكيكون في هذاك في في دو سونس. صافي، يعني كيمشي الايطا ا ايطا فينال، ويقدر يرجع من ايطا فينال لايطا انيسيال، ما كاينش المشكل. يعني يمشي ايطا انيسيال لايطا فينال، وعاود يرجع من ايطا فينال يرجع ايطا انيسيال بلا ما يتغير والو في الايطا انيسيال. مزيان. الوغ هادشي راه شرحناه. اللي ما فهمش هاد لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل يمشي يشوف بارتي 4. مزيان. شنو قلنا ليه؟ بطيء. يعني حيت قلنا اكزومبل، درنا واحد ليكزومبل ديال واحد البيستون، ياك قلنا انه فوقاش كنقولوا على هذا ايريفيرسيبل الا كنا كنزيدوا واحد الحجرات صغار بزاف. يعني هذا كيمشي بشويه، كيهبط بشويه بشويه. دونك هنايا لا بريسيون ديال الغاز اللي كانوا هنا كتساوي لنا البريسيون اكستيريور، كيتساواو. دونك داكشي عندنا البريسيون دو غاز كتساوي لنا البريسيون دو اكستيريور كتساوي لنا بي. دونك ولكن هنايا كل ما هبطنا كل ما التغيرات كيتغير في لي غاز اكسيتيرا. دونك ماشي بحال هنا ايطا ا ايطا فينال، دونك ناخدو بي دو فينال، ولكن هنايا كناخدو بي دو غاز. يعني غاز راه كيتغير مع مرور الوقت. ايطا في دوك لي ايطا انترميديان دونك كتغير، دونك كيتغيروا لو ايطا دو ديال السيستيم ديالنا الحالات ديال السيستيم ديالنا. الوغ دونك باش نحسبوا لو طرافاي غنخدموا العلاقه ديالنا. ها هي لو طرافاي اش كيساوي لنا ناقص بي في تي دو بي عادي. مزيان. اش قلنا ناخدو هنايا بي دو غاز. صافي، يعني بي دو غاز هي بي ديال الغاز. دونك هنايا بي ديال الغاز راه ما يمكنش انك انت تجي تخرجها من الانتيغرال. صافي، ما يمكنش. ماشي بحال هادي حنا حسبنا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل طاق طاق، ها هي النتيجه. صافي كتمشي بي فينال طاق طاق كتخدمها. هنا لا، هنا عندنا لا بريسيون هو ديال الغاز كيتغير في الايطا كيتغير القيمه ديالو. دونك هذا كيكون عندنا متغير. دونك هنايا على حساب اش من ترانسفورماسيون، واش ايزوبار، ايزوكور، ايزوتيرم، ادياباتيك اكسيتيرا. دونك حنا كنخليوها بحال هكا في لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. دونك كتكون عندنا كتساوي لنا ها هي لو طرافاي اش كيساوي لنا موان لانتيغرال ديال بي ديال لو غاز في دي دو في. مزيان. صافي سي بيان. دابا اجي نشوفو. دابا قلنا ان ترانسفورماسيون ريفيرسيبل حسبناه شي حاجه سهله. صافي بي فينال طاق كتعوضها انت لقيتيها. ولكن ترانسفورماسيون ريفيرسيبل غادي نشوفو الحاله الثالثه. اجي نقرا معايا هاد لي طا هاد ا و بي و سي شنو كيطبق عليهم. ترانسفورماسيون ريفيرسيبل دون لو كا دو غاز بارفي. حنا كنهضروا في هاد الحالات بالنسبه للوكا ديال لو غاز بارفي. بي في ايكال ان ار تي. الغاز بارفي وهو الغاز مثالي، يعني افتراضي، شي حاجه كنفترضوها باش يسهل علينا الحساب كما شفنا في ريفيرسيبل. مزيان. ولكن تبع معايا حيت كنهضروا على غاز بارفي كنهضروا على اول حاجه بي في ايكال ان ار تي، يعني صحيحه هاد الغولاسيون حيت كيكون غاز بارفي هاد الغولاسيون كتكون عندنا صحيحه. مزيان. الوغ غنبداو باول حاجه. شنو عندنا؟ transformation réversible dans le cas de gaz parfait avec transformation isotherme. يعني هاد الشيء راه تحقق مع انه زاد transformation isotherme. دونك غنخدموا بهاد العلاقه بلوس انه عندنا واحد الحاجه اخرى انه في الحاله ديال transformation isotherme. مزيان. غنبداو ها الو حيت كنهضروا على transformation isotherme ايزوبار عفوا. هاد الاولى ايزوبار ايزوكون نحافظوا على الترتيب. مزيان. الوغ بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوبار يعني ان بي كونستانت، يعني ان بي كونستانت حيت كنهضروا على نهضروا على ايزوبار ترانسفورماسيون تي ار ترانسفورماسيون ايزوبار. يعني شنو كنهضروا على بي مالها كونستانت
كونستانت مزيان حيت كتكون عندنا بي كونستانت اشنو كتكون عندنا في على تي كونستانت على حساب لا لوا دو غاي لوساك مزيان كتبوها هنايا بور لوا هادشي راه شرحناه في الحصص الفايتين يعني دابا كنعاودو تذكيرو صافي دو غاي لوساك اشنو قال لنا غاي لوساك قالك انه تي في ولا في تي راه بحال راه كونستونت في تي على حساب الكل اللي مشينا عليه نديرو هكا في اي كونستونت ثابت كا هي كونستونت زعما صافي مزيان راه باينه عندنا البريسيون كونستونس عندنا ان و ار تي كونستونس صافي عندنا هذا ثابت وهذا ثابت وهذا ثابت مزيان الا جبنا هاد تي جبناها لهنا عطينا في على تي وهاد بي جبناها لهنا يعني بقى لنا في على تي شنو كتساوي ار تي على بي وهذه راه كونستونت لان عندنا هنايا اوزوبا بي كونستونت سي تري بيان الوغ حنا الهدف ديالنا هو نحسبوا لو طرافاي في هاد لا ترانسفورماسيون ايزوبار مزيان باش نحسبوا لو طرافاي ديالنا نحدموا العلاقه ديالنا ياك ا بي اشنو كتساوي لنا في ريفيرسيبل كتساوي لنا موان لو طرافاي ديال بي يعني لو طرافاي ديال ا بي ديال موان لانتيغرال ديال لا بريسيون في تي دو في مزيان دونك هنايا عندنا لا بريسيون كونستانت يعني نقدروا نخرجوه ما عندناش المشكل يعني ناقص بي مزيان لانتيغرال لان هنايا بما انه بريسيون غتقول لي شنو ناخذ واش ناخذ بي دو ا بي راه كونستانت عندنا بي دو ا كتساوي لنا بي دو بي يعني اللي خديتي راه صحيح صافي حنا ناخذ بي دو ا اكزومبل كما درنا في لا ديفينيسيون هنايا يعني حنا ياخذ لنا بي هو ا علاش لان عندنا بي دو ا كيساوي لنا بي دو بي كيساوي لنا بي ديال لو ايتا انترميديير كاع اللي عندنا هنا لانه كونستانت في لي ترانسفورماسيون كامل من ايتا انيسيال ايتا فينال سي بيان دونك غيبقى لنا دي دو في كما العاده لي بون شكون هما في فينال يعني في بي في هاد ليكزومبل و في ا مزيان دونك شنو غادي يساوي لنا تساوي لنا ناقص بي دو ا الوغ لانتيغرال ديال هذا درناه شرحناه هو في بي ناقص في دو ا اون ديريكتوم صافي مزيان في دو ا مزيان حنا هاد الموان بغينا ندخلوه يعني ان لو طرافاي ديالنا اش كيساوي لنا بي دو ا على في دو ا ناقص في دو بي دونك هادشي اللي عندنا هنايا كما شفتوا في لا ترانسفورماسيون ايزوبار مزيان الوغ دابا غادي نشوفوا غرافيكمون كيفاش غادي نمثلوه ونراجعوا شويه القضيه ديال لو طرافاي فوقاش كيكون بوزيتيف نيجاتيف اكسيتيرا داكشي شفنا في الحصه الفايته اللي ما شافش الحصه الفايته يمشي يشوفها باش يضبط معنا المسائل ديالنا دونك غادي نصايبوا دياغرام ديالنا الوغ ها هو بدلاله بي بدلاله في او بي علاش في او بي لان حنايا هذا كيمثل لينا لو طرافاي كيمثل لينا طرافاي في اي بي دونك ها هي بي وهي بي دونك هذا هاد الدياغرام هذا كيمثل لنا لو طرافاي صافي مزيان الوغ نكملوا دونك حنايا غادي نفترضوا ان ايتا انيسيال نقولوا عندنا ايتا انيسيال دونك عندنا بي كونستانت يعني نفترضوا هذا يا اللي اخترتي انت نختاروا حنا هذه هي ايتا انيسيال ايتا ا وهذه ايتا فينال صافي ايتا بي مزيان يعني في هذه الحاله هذه دونك هنايا كيكون عندنا البريسيون مالو كونستانت يعني بي دو ا كتساوي لنا بي دو بي يعني متساويين ما عندناش المشكل دونك ولكن هنايا الفوليوم كيكون متغير دونك الفوليوم خاصو يكون متغير يعني في دو ا وهنا في دو بي مزيان هكاك سي تري بيان دونك الوغ لا ترانسفورماسيون شنو غادي يكون في هذا الاتجاه كنديروا له هكا وكتلقى البروف ديك واحد السهم يعني راه من هاد ايتا ا لايتا بي ترانسفورماسيون ديالنا تبع معايا واحد الحاجه مهمه اول حاجه لو طرافاي شكون هو قلنا لو طرافاي هو واحد لانتيغرال مناش من بي دي دو في مزيان بي دي دو في يعني بي هنايا راه كنعتبروها بحال الفونكسيون بي بحال قلتي اف دو اكس وهاد في هو لو فاريابل يعني بحال قلنا اف دو اكس دي دو اكس اكزومبل صافي هذا هو لو طرافاي
مزيان. دونك هاد اف دو اكس حيت كنحسبوا لانتيغرال، هذا انتيغرال سامبل ماشي دوبل ماشي تريبل سامبل، يعني هو المساحه اللي كتكون ما بين لي بور اللي عندنا، هو هذا في دو ا، ها عندنا في دو بي و في دو ا، يعني في دو بي ها هو هاد لا دروات في دو ا و في دو بي واش اخر، والرسم ديالنا سي اف وهذا، دونك هي هذه المساحه اللي عندنا. يعني الا جينا نشوفوا الطرافاي ديالنا وهو المساحه اللي عندنا هنا، صافي هي هاد المساحه هادي. مزيان. كنعرفوا ان المساحه كتكون ديما موجبه، ولكن عندنا لو طرافاي مره كيكون موجب مره كيكون سالب. كيفاش نعرفوا ان هاد لو طرافاي هذا انه واش انه غصوه ولا ايفيكتيف؟ صافي، يعني واش ان الشغل اللي عندنا هو السيستيم اللي داروا لنا ولا حنا اللي درنا الشغل. صافي، مزيان. الوغ غنحاولوا اننا نديروا لو طرافاي، هو هذا لو طرافاي ا بي. سي بيان. قلنا ان لو طرافاي ا بي فوقاش كيكون بوزيتيف الا كان شنو، الا كان غصوة دو ان طرافاي، يعني اش، يعني ان حنا اللي درنا الشغل على السيستيم، يعني حنا درنا الشغل، يعني هنا كنقولوا ان حنا اللي درنا الشغل، حنا اللي عطينا الشغل ماشي هو اللي عطانا، سي سامبلوم. يعني هنايا شنو وقع لنا؟ غصوة. مزيان. الوغ ولكن حيت كيكون عندنا لو طرافاي ا بي مالو نيجاتيف، هذا كنقولوا على اشنو وقع لنا؟ وقع لنا واحد الايفيكتيف. يعني اشنو ايفيكتيف؟ يعني ان السيستيم هو اللي عطانا الشغل، يعني السيستيم هو اللي عطانا الشغل ديالنا. ايفيكتيف. مزيان. الوغ دابا شكون اللي كيحدد لنا واش هاد الشغل هذا اللي عندنا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ مزيان. شكون اللي كيحدد لنا؟ هو تغيرات لو فارياسيون دو فوليم، يعني دي دو في. مزيان. فوقاش هاد دي دو في كتكون بوزيتيف موجبه؟ الا كانت في دو بي كبر من في دو ا، يعني في فينال كبر من في انيسيال. في هاد الحاله شكون اللي كبيره، في فينال ولا في انيسيال؟ في فينال في انيسيال، يعني في انيسيال كبر من في فينال. يعني حيت تشوف السهم ماشي من هنا لهاد الاتجاه هذا، كنعرفوا ان في ا يعني في انيسيال كبر من في فينال، يعني دي دو في مالو سالب، يعني في دو ا كبر من في دو بي. مزيان. دونك حنا غادي نديرو لانتيغرال ديال شنو غادي يخرج لنا؟ غادي يخرج لنا في دو بي ناقص في دو ا، يعني سالب. مزيان، يعني حاجه سالبه. الا كانت السالب هذا وضربناه في الناقص غادي يعطينا موجب، يعني في الحاله هذه كيكون عندنا هذا موجب. صافي، بوزيتيف. سي تري بيان. يعني الا كان هذا ايتا انيسيال وهذا ايتا فينال. الوغ الا كان العكس نقدروا نديروا العكس، نديروا هكا، هذا ايتا انيسيال وهذا ايتا فينال. مزيان، ها ا وها بي. يعني السهم ديالنا لاش ماشي كيكون السهم ماشي هكا، يعني لا ترانسفورماسيون عندنا من ايتا ا لايتا بي. هنا العكس، هنا عندنا ان في دو بي هي اللي كبر من في دو ا، دونك التغيرات ديال الفوليم لا موجبه، يعني هذه موجبه، الموجب في السالب. دونك هنايا غادي نلقاو لو طرافاي ديالنا نيجاتيف، حيت كنقولوا نيجاتيف يعني انه كيدير لنا واحد ايفيكتيف. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. الوغ نمحيو ونكملوا. دابا حسبنا لو طرافاي في الحاله، حسبناها في الحاله ديال ايزو باغ. مزيان. هذا الوغ دابا نشوفوا في الحاله ديال ترانسفورماسيون ايزوكو. مزيان، حيت كنقولوا ايزوكو يعني اش، يعني ان الفوليوم مالو كونستانت. حيت كنهضروا على بي، حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ايزوكور. علاش كنهضروا على فوليوم اي كونستانت؟ مزيان، حيت كيكون عندنا في كونستونت. اش كيعني هذا؟ كيعني ان بي على تي مالها كونستونت، يعني كنخدمو هنا لوا دو شارل. مزيان، يعني حسب لوا دو شارل اشنو كيقول؟ كيقولك انه
بي على تي ولا تي على بي بحال فإنه كونستانت ثابتة كونستانت. مزيان. إلا جينا نحسبو لو طرافاي ديالنا ساهل، أجي نشوفو بالرسم ونشوفو كيفاش نحسبوه رياضيا، نشوفو واش لا ميم شوز كيفاش نديمونطريو عليه هنا بلو غولاسيون اللي عندنا. قلنا شكون اللي كيمثل لنا الشغل هو في و بي. مزيان. بي كنعتبروه فونكسيون، في هي لو فاريابل. مزيان. الا كانت عندنا في ا هي في بي، مزيان، يعني كيتلاصقوا اكزومبل في هاد لو بوين هادي. دونك وعندنا هنايا كيتخالفوا، نقولوا هادي بي ا وهادي هي بي بي، يعني لا بريسيون ها هي، يعني هادي في ايطا فينال وهادي الايطا انيسيال. مزيان، سي تري بيان. شكون هو التكامل ديال هادي؟ التكامل ديال هذا، يلا حدد لي المساحه اللي بغينا نكملوها، هي هذا الخط هذا، دونك زيرو. التكامل ديال هذا الخط هذا هو زيرو، سي سامبلومون، يعني حيت نجيو نحسبو التكامل زيرو. غادي نشوفوها بلا غولاسيون اللي عندنا. دونك لا غولاسيون ديال ا بي اشنو كتساوي لنا؟ لو طرافاي كتساوي لنا ناقص الانتيغرال ديال بي في دي دو في. الوغ عندنا في كونستانت، يعني دي دو في شحال تساوي لنا؟ صفر. الا كانت في كونستانت دونك الاشتقاق ديالها يساوي صفر، يعني هادشي كامل كيساوي زيرو. دونك هذا فيما يخص لا ترانسفورماسيون ايزوكور. الوغ دابا نشوفو ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني فاش كيكون عندنا تي كونستانت، يعني فاش كيكون عندنا تي ثابته كونستانت مكتغيرش. الوغ هنايا فاش كيكون عندنا تي كونستانت. مزيان. الوغ فاش كتكون عندنا تي كونستانت اشنو كيكون عندنا بي في كونستانت حسب لا لوا دو بايل ماريوت. مزيان. الوغ هنا نكتبو لوا دو بايل ماريوت. بايل ماريوت اش كيقول ان بي في مالو كونستانت، حيت كنقولو بي في كونستانت يعني بي ا في ا كتساوي لنا بي بي في بي في ايطا انيسيال كتساوي في ايطا فينال، يعني انها كونستانت ثابته. الوغ غادي نحسبو لو طرافاي ديالنا. باش نحسبو لو طرافاي اشنو عندنا؟ لو طرافاي ا بي اشنو كيساوي لنا ناقص لانتيغرال ديال بي في دي دو في، حيت الان كلشي مزيان. الوغ عندنا بي ماشي كونستانت، ميمكنش نخرجوها. مزيان. ولكن عندنا حسب لا لوا دو غاسبار في اننا عندنا بي اشنو كتساوي لنا ان ار تي على في. مزيان. كاين ولا ما كاينش؟ ولا نقدروا وي ها هي، دونك هي هادي نحطوها هنايا، دونك ناقص، دونك نروبلاسيو بي بهاد لا غولاسيون هادي تولي لنا ان ار تي على في دي دو في. مزيان. الوغ هنايا شكون اللي نقدروا نخرجوا هنايا؟ ان كونستانت، ار كونستانت، تي كونستانت، يعني نقدروا نخرجوا ان ار تي، يعني ناقص ان ار تي نقدروا نخرجوها، يعني تعطينا لانتيغرال ديال دي دو في على في. مزيان. الوغ لانتيغرال ديال واحد على في، واحد على اكس، الانتيغرال ديالو هو الين اكس. سي بيان، يعني هادي شنو تساوي لنا؟ دونك نحطو لي بون في فينال يعني في بي، وهنا في انيسيال يعني في ا، يعني تعطينا ناقص ان ار تي في الالين ولا اللوغ بحال ديال اش ديال في انيسيال يعني في فينال يعني في بي على في ا. سي بيان صافي. الوغ نعوض اون ديريكتومون صافي. هادي الا جيت تشوف هادي لانتيغرال ديالها شكون هو يعني غنديرو البريميتيف ديالها هو الين في هنا في بي وهنا في ا. صافي انا نيشان نعوضها صافي، يعني الا جينا نعوضوها تعطينا الين في بي ناقص الين في ا. مزيان. قاعده ديال الين يعني تعطينا الين ديال في بي على في ا. متفق معايا؟ مزيان. الا قلبنا هادو يعني غتخرج لنا الناقص، كتخرج الناقص الين ديال في ا على في بي. الا قلبنا هادو، هذا زدنا فوق هذا زدنا تحت، تعطينا هادي موان. صافي. دونك موان مع الموان تعطينا بلس، يعني هنا بلس، بينما نقلبو هادو نردوهم في ا على في بي. مزيان. داكشي اللي عندنا هنايا، عندك ان
هنا بي ا بي في. دونك هنايا عوضنا. دونك شوف معايا اشنو عندنا بي ا في ا كتساوي لنا بي بي في بي. اشنو كتساوي لنا ان ار تي كتساوي لنا كونستانت ثابته. ان ار تي كونستانت متفق معايا لان تي مالها كونستانت. بي في و بي في دونك كونستانت. دونك نقدر نروبلاسي انا بهادي ولا بهادي اللي بغيتو. دونك على حساب الكل اللي كتبنا نحاولوا حنا نروبلاسيوها بي ا في ا. دونك شدينا هادي روبلاسيناها بهادي يعني كتساوي لنا لا فوا الان ديال في ا مقسومه على في بي. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. الوغ نمحيو ونكملوا الكور ديالنا. الوغ هذا فيما يخص تي كونستانت. غرافيكمون اجي نرسموها يعني بداية بي و في اشنو غتكون بحال هكا. الوغ هادي هي في و هادي هي بي راه رسمناها في الحصص الفايتين. دونك غتقولوا ايطا انيسيال هي هادي و هادي ايطا فينال. غتكون بحال ايبوبول بحال هكا. هيا هكا سي تري بيان. دونك الا جينا نحسبو المساحه اللي عندنا هي هادي هي كيو. دونك هادي هي في دو ا و هادي هي في دو بي. الوغ نكملو الكور ديالنا. وصلنا لبارتي دي. الوغ غادي نشوفو ترانسفورماسيون ريفيرسيبل دو لو كا دو غاز بارفي بالنسبه لا ترانسفورماسيون ادياباتيك. حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ادياباتيك يعني لا شالور ديالنا كيساوي لنا زيرو، يعني انتقال الحراره ما كيكونش، يعني كيو ايكال زيرو. مزيان. يعني دي يعني اشنو كيكون عندنا ادياباتيك يعني كيو اش خاصو يساوي لنا زيرو. مزيان. اش كيعني وبعدا شكون اللي كيكون عندنا كونستانت في هاد الحاله؟ في هاد الحاله كيكون عندنا بي في غاما كونستانت. مزيان هكاك. بالنسبه لهاد الغولاسيون هادي كيفاش جبناها اكسيتيرا نمشي نشوفوه في الحصص الجايه ان شاء الله. فينا نشرحوا غاما ونشرحوا اكسيتيرا من الجهات، خاصنا نشرحوا بعدا الكاباسيتي اكسيتيرا باش اننا نلقاو هاد الغولاسيون. المهم انك انت حيت تسمع ادياباتيك يعني كيو ايكال زيرو يعني اش يعني بي في اس غاما كتساوي لنا كونستانت يعني ثابته. مزيان. الوغ في هاد الحاله كيفاش نحسبوا لو طرافاي ديالنا؟ غنخدموا لا ريلاسيون ديالنا المعروفه. لو طرافاي ما بين ا و بي في هاد ليكزومبل هذا اللي خدامين عليه كيساوي لنا ناقص الانتيغرال ديال بي في دي دو في. مزيان. الوغ بالنسبه ل بي الوغ شنو كيساوي لنا؟ هنا عندنا بي، هنا خاصنا ميثود باش اننا نحسبوا هاد الانتيغرال هذا. دونك بي حنا ما عندناش شي حاجه ولكن نقدروا نجبدوا بي هنايا. شو ما عندنا ان بي في غاما كتساوي لنا كا، فان هاد بي هاد في غاما نجيبوها تحت هنايا. دونك تعطينا بي كتساوي كا في غاما ونعوضوها هنايا ناقص كا في غاما فوا دي دو في. مزيان. علاش عوضنا هادي؟ باش نقدروا نحسبوا الانتيغرال ديالنا. مزيان. يعني هاد كا يقدر يخرج يعني يبقى لنا واحد هنايا ويقدر يخرج هذا يعني ناقص كا. مزيان. دونك الانتيغرال ديال واحد في غاما نقدروا نحسبوه لان عندنا هذا متغير دي دو في. مزيان. الوغ قلنا في الاول كان عندنا بي وشكون اللي متغير عندنا في، ولكن عندنا بي اون فونكسيون دو بي دو في يعني بدلاله في. دونك خاصنا نحاولوا نجبدوا في باش نعرفوا نحسبوا الانتيغرال ديالنا. شكون هما لي بون هنا؟ لي بون هما في فينال في بي و في انيسيال في دوا. مزيان. الوغ الا قلت لك الانتيغرال ديال واحد على في البريميتيف ديال هذا شكون هو واحد على في غاما، نقدروا نطلعوا الفوق يعني هذه تولي في موان غاما. مزيان. الا قلت لك البريميتيف ديال في اس ان شحال كتساوي لنا؟ في اس ان البريميتيف ديالها كنا كنديروا في ان كنزيدوا لها واحد وداكشي اللي عندنا هنايا كنحطوه هنايا شي سامبلومون. لا ميم شوز غادي نديرو غنزيدو لهذا واحد. مزيان. وداكشي اللي عندنا هنايا نقسموه يعني غاما ناقص غاما بلس ان. سي تري بيان. دونك ها البريميتيف ديالنا. ولكن هنايا شنو عندنا لي بون في بي و في ا يعني اش يعني لي بون ديالنا في بي و في ا غنعوضوهم هنايا ونشوفوا النتيجه شنو غتعطينا. الوغ شوف معايا
الى روبلاسيت هادي بهادي دونك كتعطينا في بي ناقص، دونك نقدروا نقلبوا هادو ما كاينش مشكل. يعني واحد زائد ناقص غاما ياك، دونك هادو بحال قلنا قلبناهم، يعني واحد زائد ناقص غاما لانه بلوس موان هانيه، دونك حتى هادو تقدر تجيبها هنا وهنايا ما كاينش مشكل. واحد ناقص غاما مزيان. هذا في هذا ياك، واحد ناقص غاما ناقص في بي في ا عفوا، نعوضو دابا في ا غتعطينا واحد ناقص غاما مزيان. دونك غنروبلاسيو هادي بهاد النتيجة عندنا هنايا، دونك كتولي لنا كتساوي لنا ناقص كا يبقى ناقص كا فوا الانتيغرال حسبناه اشنو عطانا هادي، دونك فوا في بي واحد ناقص غاما ناقص ديال الاقواس في ا واحد ناقص غاما مقسومة على واحد ناقص غاما مزيان. الوغ الناقص نقدروا نشروه لتحت هنايا يمشي، دونك هذا الناقص يمشي ولكن غنضربوه هنا في التحت، يعني هذا عطينا غاما ناقص واحد، غاما ناقص واحد مزيان. الله تبع معايا. الوغ نقدروا هاد الكونستونط نفرقوه، دونك غتعطينا كتساوي لنا كا في بي واحد ناقص غاما ناقص كا في ا واحد ناقص غاما على اش، على غاما ناقص واحد مزيان. شكون هو هاد الكونستونط هذا؟ هو هذا بي في غاما كيساوي لنا كونستونط. يعني اشنو كيعني هذا؟ يعني كيبقي ان في ايطا انيسيال كتساوي لنا ايطا فينال، يعني بي ا و في ا في الايطا انيسيال يعني غاما فهنا كتساوي في الايطا فينال، ما كاينش المشكل لنا كونستونط غاما كتساوي لنا كونستونط مزيان. يعني هاد الكا نقدر نروبلاسي بهادي او هاد الكا نقدر نروبلاسي هادي لانه ثوابت مزيان. غنشد انا هادي في الحاله الاولى اشنو غتعطينا، نكملو هنايا مزيان. كا غنروبلاسيوها بهادي يعني غتعطينا بي دو بي في بي غاما فوا في بي واحد ناقص غاما، متفق معايا ياك، ناقص عاوتاني هاد غادي نروبلاسيوها بهادي اللي فيها ا، يعني غتعطينا بي دو ا في دو ا غاما في دو ا واحد ناقص غاما مقسوم هادشي على الفا ناقص غاما مزيان. عندك في بي يعني الأس نقدرو نجمعو غاما زائد واحد ناقص غاما، يعني غاما تمشي ما تبقى لنا واحد، يعني هادي شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا بي بي في بي ياك، لأن هادي مع هادي عطاتنا في بي لا ميم شوز هنايا في ا دونك غاما ناقص واحد تمشي تبقى لنا واحد، يعني ناقص بي ا في ا مقسومة على غاما ناقص واحد، دونك داكشي اللي عطانا هنا بي بي في بي ناقص بي ا في ا غاما ناقص واحد. دونك هذا هو لو طرافاي ديالنا بالنسبه للحاله ديال اش لا ترانسفورماسيون ادياباتيك. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله نتاع الكور فيما يخص الترموديناميك.